المره دي هنطبق الماتريكس اوبريشنز الاليمنت باي اليمنت على النمباي. الموضوع بسيط خالص. في الاول هنimporт النمباي زي ما اتعودنا قبل كده، وهنبتدي نطبق الاوبريشنز اللي شفناها في المره اللي فاتت. اول حاجه عندنا الجمع، ودي array A عباره عن 2 في 3، array B برضو 2 في 3، وافتكر ان احنا قلنا لازم يكون معايا same dimension، وهبتدي اجمعهم عادي. C تساوي A زائد B. ايه اللي انا كنت كاتبه ومسحته دون؟ انا كنت عايز اوريك ان انا ممكن اجمع اكتر من ماتريكس، عشان احنا في الشرح قلنا تو ماتريسيس طبقنا عليهم الجمع والطرح والضرب والقسمه. بس الموضوع بسيط خالص، انك تجمع اي عدد او تضرب او ايا كان العمليه اللي انت عايز تقوم بيها. لكن خلينا هنطبق على تو ماتريسيس في كل اللي جاي. طيب انا دلوقتي طبقت عمليه الجمع باستخدام الاوبريتور البلس دون اللي احنا متعودين عليه. عندي بيلت ان في النمباي فانكشن او ميثود اسمها اد mb.add، وتديها a وb وايه. طيب ايه الفرق بين هنا وهنا؟ ليه ما طلعش ده هو ده؟ لا، هنا في فرق. في الmb.add لما بديها a وb ومديها a هنا، كاني بقول لها بالشكل ده بالظبط، كاني بقول لها ان a بلس ايكوال الb. ايه الكلام ده؟ كاني بقول لها اجمع a زائد b وحطها جوه a. يعني انا لو جيت هنا وعملتها كده تاني وقلت له وريني a، بس انا غيرتها هنا تحت. فخلينا نرن من فوق الاول ان a والb زي ما هما. خلينا نبص عليهم، وخلينا نبص على دي a زائد b، ادي ده الشكل بتاعها. خلي بالك هو نفس الشكل ده، وده معناه ان هنا اتحطت جوه السي، لكن هنا اتحطت جوه الاي. خلينا نجربها هنا تاني بالظبط كده. ده في استخدام mb.add، ان انا بقول له انت هتجمع a وb هتحطها لي جوه الاي. طبعا السنتكس بتاعها ممكن نلخبط شويه. في الغالب انت مش محتاج تروح ناحيه mb.add، انت هيكون سهل عليك تشتغل بالاوبريتور البلس. وخلي بالك ان انا هنا بجمع وبحط جوه نفس الاري، هنا بجمع وبحط جوه array جديده اسمها C. طيب دي عمليه الجمع. طيب انا خليني هاخد فيكتور من الاي، نتاكد الاي دلوقتي ده اللي جواه الاي اوف 0، يبقى دون اول رو، يبقى ده بالنسبه لي بقى فيكتور. طيب عايز اجرب بقى الادنج على الفيكتورز، مفيش مشكله، هاخد الاي 0 البي 1 اي تو روز. اهم حاجه بالنسبه لي دلوقتي ده 1 في 3 والبي 1 هيبقى 1 في 3. اتس اوكي ان انا بجمع تو فيكتورز. طيب خلينا نتعرف على حاجه جديده، ان انا عندي الام بي جواها راندوم اريز باشكال مختلفه. ده احد اشكالهم، وهنتعرف لاشكال ثانيه بعد كده. ان انا هنا بقول له هات لي اري 3 في 3 وراندوم نمبرز، وراندوم جواها كذا حاجه. انا بستخدم هنا الراند، وهنتعرف على انواع الراندوم اريز بعدين. المهم ان دي 3 في 3 اري راندوم، وانا دلوقتي اقدر اجمع. طب نجرب كده الاي 3 في 3، طب والسي كانت فوق 2 في 3، فطبعا هيطلع لي ايرور بيقول لي انت عندك تو شيبس هنا 2 و3 3 و3. وده الايرورز اللي هيظهر معاك كتير في فكره الشيبس، سواء بتطبق اي اوبريشن جمع او طرح او ضرب او قسمه. خلي بالك من قصه الشيبس. هنا برضو بقول له طب هات لي الروز كلها الكولوم الاولاني، وهات لي من الاي الروز كلها الكولوم الاولاني. هنا بجمع كولوم وكولوم، يعني فيكتور وفيكتور. برضو في مشكله ان ده هيبقى 2 في 1 او 2 وده 3 في 1، فبرضو مش هينفع تطبق العمليه دي لان السي هي عباره عن 2 في 3. طيب فكره بقى السكيلر زي ما قلنا ممكن امسك كل اليمنت واجمع عليه رقم سكيلر. ممكن اعمله بالشكل ده بمنتهى البساطه. ودلوقتي السي هو مسكها، لو احنا بس نشيل دي عشان نبص على السي كان جواها ايه الاول، هتلاقي كان جواها الارقام دي. هو دلوقتي مسك كل اليمنت من دول زود عليه 10. اوكي، برضه ممكن اكتبها بالشكل ده عشان بس تقتنع ان هو مسك كل اليمنت وحطه قدامه 10. هنا حصل قصه البرودكاستنج، اللي هو ال10 دي شافها كانها بالشكل ده عشان يمسك كل اليمنت ويجمع عليه 10. طيب كده طولنا في عمليه الجمع. الطرح نقدر نقول ان هو نفس الفكره بالظبط، مفيش اي جديد. عندي برضو زي mb.add، عندي mb.subtract، نفس الفكره بالنسبه للفيكتورز، برضو ما عنديش اي مشكله. نفس الفكره بالنسبه للتعامل مع السكيلر، يطرح منه 5 لو احنا عايزين نطبق هنا على الطرح. طيب ده جمع طرح. الضرب والقسمه برضو نفس المنوال. عندي عمليه الضرب بالاوبريتور اللي احنا متعودين عليه الضرب، وعندي mb.multiply الاي والبي هيطلع لي نفس النتيجه. وبرده مع السكيلر لو همسك كل element واضربه في 2، ده كده بالنسبه للضرب. وعمليه القسمه برضو اوبريتور بتاع القسمه او mb.divide الاي والبي نفس الفكره، او هقسم كل element على رقم معين بالنسبه للتعامل مع السكيلر. يبقى باختصار عندك البلس والماينس والمالتيبلاي والديفايد بالاوبريتورز اللي انت عارفهم، وبالمسميات الاد والسبتراكت والمالتيبلاي والديفايد. وعرفت التعامل مع الريز او الفيكتورز نفس السيم دايمنشن، وعرفت
عرفت ان انا اتعامل مع السكيلر عادي، بيحصل برودكاستنج وبيطبق element باي element. اشوفكم المره الجايه ان شاء الله.